السلام عليكم الاخوان ورحمة الله. كما شفتوا الفيديو البارح، درنا جات هذيك السيدة اللي كتعيش في العراء وفي الزنقه، ودرنا فيديو عباد الله باش نبينوا الناس. واخا كاينين شي واحد يقول لك لا، وهذا الشيء معاش، وهذا الشيء راه في ميريكان وكاين متشردين. كنبغي من مول الكاميرا يقرب حدايا هنا وتعرفوا السيدة فين عايشه. السيدة عايشه هنايا هي وولادها، عندها بنت معاقه. شوفوا عباد الله بنادم فين عايش في المغرب. شوفوا شوفوا بنادم فين عايش. شوف شوفوا عباد الله، هو الكاميرا تقرب هنا تدخل. شوفوا دريه فين عايشه مسكينه معاقه. شوف شوفوا هاد السيدة مسكينه مجموع عليها الدبان. شوفوا، لا حول ولا قوة الا بالله. واش هذه حاله عباد الله؟ واش هذه حاله؟ واش هذه حاله يعيش فيها يعني مواطن مغربي؟ كاينه ام والزوج ديالها والبنت ديالها معاقه، والدري راه هو كتشوفوا فيه فين ناعس. تبغي الكاميرا تشد عليه، راه هو فين ناعس. كينعسوا في العراء، كينعسوا في الزنقه. اشنو كنتسناو حنايا؟ واش هادشي ولا عندنا عادي؟ ولا عادي بان هيفاء وهبي تجي 60 مليون من كباري وتمشي بحالاتها؟ ولا عادي بان الميزانية ديال القصور 240 مليار ومواطن مغربي ما لاقيش فين يعيش؟ ما كاينش ابسط وسائل العيش عباد الله. ما كاين لا ماء، لا ضوء، لا صابون باش يغسلوا، لا تيد، لا عاش عباد الله. شنو كنتسناو منا حنا كمجتمع؟ شنو كنتسناو؟ شوفوا عباد الله بغينا فين عايش. شوف هذه في النواحي ديال سطات، هذه بالقرب من سطات، ما كاينش 3 كيلومتر عباد الله. شوفوا بنادم فين عايش عباد الله. شوف كذا الكلاب وحده. شوف بنادم فين عايش عباد الله. شوف شوف بنادم فين عايش عباد الله. شوف بنادم فين كاين عباد الله. شوف شوفوا عباد الله بنادم هنايا، الانسان المغربي الواقع ديالو المعاش بصح. انا كمنطالب من اي واحد، الله يرحم لكم الوالدين، اي مواطن مغربي، اي واحد عنده حس ديال الرحمه، عنده قلب حنين، يصبر على هاد الناس. حنا جينا هنا غير باش نساعدوهم مساكن، باش نديروا لهم مأوى. بغينا نجمعوا لهم باش نديروا لهم دار، ما يعيشوش في الزنقة عباد الله. دابا الام غاده هابطة للزنقه، ما كايناش، ما لقيناش هنا، هابطة للمدينة باش تقلب على ما ياكلوا ولادها، على باش يعيشوا ولادها عباد الله. واش هذا هو المغرب؟ واش حنايا كنهزوا العاهرات فوق كتافنا وكنشطحوا بهم، وناس بحال هادو عباد الله كيضيعوا كيموتوا في صمت؟ شكون اللي غيديها في هادو؟ شكون اللي غيديها في هاد الطفل؟ واش هذا قدو هنايا مريح ناعس في الزنقه؟ هذا قدو في المدرسه. دريه معاقه، دريه معاقه خاصها دواء، خاصها عناية عباد الله. راه كنطلب من اي مواطن مغربي، انا كشخص، ما تبارطاجيش فيديو على قبل ولا شي حاجه، partager هاد الحالة الانسانيه. مادام حنايا الرؤساء ديالنا والوزراء ديالنا والناس مسؤولين كيعيشوا في القصور وفي الفيلات، كاينين الناس ما لاقينش حتى بيت يجمعهم فين يعيشوا، ما لاقينش ما ياكلوا. عيب عليكم، عيب نشوفوا بحال هاد الحالات ونسكتوا. الا كان الفيسبوك مديور غير باش نديروا les j'aime و les commentaires الخاويه، فما كاينلاش. فيسبوك ومواقع التواصل الاجتماعي مديوره باش نساعدوا بعضياتنا، باش بحال هاد الحالات طرح والمجتمع المغربي كامل يشوفها، ماشي باش نديروا j'aime حنايا. لاحظ فضيحة لبنى ابيضار وهي عاريه، لاحظ سقوط الممثل الفلاني، لاحظ فلان يرقص والفعل وهذا وهذا وهذا، و les likes و les commentaires و les partages ضايعين. كنتمنى من اي مواطن مغربي بارطاجيو هاد الحاله، بارطاجيو هاد الفيديو هادو. ناس كيعانيو في صمت، ناس كيموتوا ما كاينش اللي كيديها فيهم عباد الله. كنتمنى هاد الرسالة توصل له اي مواطن مغربي كيغير على بلادو وعنده حس وعنده الروح ديال الرحمه، يشفق من حال هاد الناس. كنتمنى ان الرسالة توصل. ومن هنا تما الشباب خليت لكم الراحه. السلام عليكم ورحمة الله.